هاي لبرج الأسد، عم نحكي عن توقعات 25 فبراير من سنة 2023. اليوم بالنسبة لمولود الأسد، طبعا عم نحكي اليوم عن بعض الطاقات والتغييرات الهامة ممكن تأثر على هيدا النهار. في الصباح القمر في برج الثور رح يدعم اليوم بعض القرارات عندك. مولود الأسد اليوم عم تتقدر جهودك، عم تتقدر جهودك في العمل، عم تشعر اليوم أنه وضعك الاقتصادي جيد، ففي فرصة قوية اليوم لتستمتع ببعض الطاقات الهامة. وقت جيد اليوم لإنهاء بعض التغييرات وتحديدا بعض المشكلات العالقة في العلاقات اللي تخص الزواج. يعني هم بعض الأشخاص اللي عندكم مشكلات في الزواج اليوم عندكم طرق جميلة للانفصال أو للاستقرار. مولود العشرية الأولى اليوم في اضطرابات على الجبهة الداخلية. بالنسبة لك اليوم أنت مضطرب، لكن اليوم عندك ظروف لتستقبل بعض الأشخاص، ففي عندك ناس اليوم أنت أمام مرحلة فيها استقبال أشخاص أو توديع أشخاص. هيدا الشيء رح يزيد من توترك واضطراباتك. بعض الأشخاص منكم اليوم وتحديدا مواليد العشرية الأولى اللي عم بيفكروا يسافر اليوم ممكن كتير تقرر السفر رغم وجود كل الصعوبات والعقبات. عم تتأجل بعض المعاملات المالية اليوم متعلقة بالممتلكات الهامة. مرود العشرية الثانية اليوم عم بيكون عندك وقت جيد لتستخدم مالك بحكمة، وخصوصا بعد منتصف النهار عم تجري صفقات رائعة بإمكانك تعزز ثرواتك ويسمح لك هيدا الشيء بتحقيق أرباح كتير كبيرة. بالنسبة لك اليوم في علامات مبكرة في الصباح، منها ممكن تاخذ بعض القرارات المالية سواء كانت أرقام الساعات أو تواريخ هامة أو ممكن اتصالات هاتفية مميزة. مرور العشرية الثالث اليوم رح تنشأ بعض الخلافات، وهذا الشيء رح يسبب لك توتر. حاول انك تحلها بشكل سلمي، لانه اليوم بالنسبة لك ممكن كتير هيدا الشيء يأثر على أدائك. طبعا اليوم عندك أخبار جيدة عن زيادة في الراتب أو ترقية في العمل. رح تحصل اليوم على مساعدة جيدة جدا ممكن تدعمك وتدعم جانبك المالي. للأشخاص اللي عندكم مشاريع مالية اليوم عم تحصل على تمويل مالي جيد. على الصعيد العاطفي عم تشعر اليوم بعلاقتك جميلة جدا، في رابط دائم ومميز ما بينك وبين الشريك العاطفي. شريكك العاطفي رح يقدر جهودك بشكل واضح. رقم حظك الرقم 5، ولون حظك ولون الأورانج. بتمنى لك يوم سعيد.